واحد شحات عامل حاله أعمى، عدى عنه واحد وقال له: شو بثبت لي إنك أعمى؟ بسيطة، شايف هداك العمود؟ أيوة شايفه. أنا مش شايفه. بتعرف في واحد غطراس من 5 دقايق ولهقيت ما طلع. طيب طب ما أبي قبل 20 سنة غطراس ولهلأ ما طلع. واحد بلدياتنا بده يروح رحلة مع مدرسة الأيتام، شو عمل؟ شو عمل دخيلك؟ قتل أبوه. وانت ماشي سمعت صوت تنوي في الجو، شو هذا؟ بعرفش. هذا قط ماكل شلوط. طيب وانت ماشي بعد شوية سمعت صوت تعوي في الجو، شو هذا؟ كلب ماكل شلوط. لا يا أخي، عصفور بتخوت. واحد غبي بده ينتحر، قام طلع على ظهر عمارة بده يزيد حاله، شافه زلمة معدي وقال له: طول بالك طول بالك يا ابن الحلال، استنى. خلاص أنا بدي أنتحر، فيش فايدة، أنا غبي أنا غبي بدي أنتحر. يا ابن الحلال استنى تتسرعش، خليني أسألك أكم من سؤال بلكي طلعت ذكي مش غبي. طيب اسأل. اسمع، حاجة لونها أبيض فيها صفار وفيها بياض، شو هي؟ حاجة لونها أبيض صفار بياض بياض صفار، مش عارف، بدي أنتحر خلص أنا غبي بدي لا أنتحر. لا يا ابن الحلال، بيضة. طب اسمع كمان سؤال، حاجتين لونهم أبيض فيهم صفار وفيهم بياض، بينسلقوا وبنقلوا، شو هم؟ حاجتين لونهم أبيض وفيهم صفارين لونهم أبيض، خلص أنا غبي بعرفش بدي يا ابن الحلال. لا يا ابن الحلال، بيضتين. طب اسمع كمان سؤال، ثلاث حاجات فيهم صفار وفيهم بياض، بنقلوا بنسلقوا بنعملوا عجة، شو هم؟ بياض صفار عجة، مش عارف، خلص بدي انتحر بدي انتحر انا غبي. لا لا، ثلاث بيضات يا ابن الحلال. خلاص اسمع اخر سؤال، اذا ما عرفتوش انت حر بتنط. الها ريش وجنحان ومنقار وعرف. طيب. بتكاكي بتبيض. ايوه. وبتقول بك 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 بك، شو هي؟ عرفتها عرفتها، 4 بيضات. 4 بيضات؟ روح انزل انتحر الله لا يقيمك. ها.